قاعدة أنزل درجة درجة وأنا متوترة. أبداً مشاهد، كنت صغيرة ما أنسى، ورانا سيارة كبيرة بتصدمنا وأنا أجري مع ولد خالتي ونضحك حاسين الوضع فلة. السلام عليكم، كيفكم يا متابعين؟ في هذا الفيديو راح نحكي لكم مصايب سويناها زمان جننا ماما وبابا. قبل ما ندخل في الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك ويلا نبدأ. مرة كنت جالسة مع ماما، كنت أطلب من ماما إنها تسوي لي سندويش نوتيلا وهي سوت لي سندويش جبنة. أنا زعلانة، ماما ما أبغى إلا أبغى نوتيلا أبغى نوتيلا. خلاص سويت لك سندويش جبنة سايلة، بعدين بسوي لك نوتيلا. ما أبغى إلا أبغى نوتيلا. ما في. فأنا رحت الصالة أبكي من قلبي، مرة زعلانة، وشوية أطالع على باب الشقة وأشوف المفتاح عليه، تجيني فكرة إني أخرج من البيت. طبعا وقتها كنت مرة صغيرة وماني مستوعب الشيء اللي بسويه، ورحت عند الباب ومسكت المفتاح وأنا متوترة وفتحت الباب وقلت لماما أنا بخرج من البيت. حتى في الهروب أستأذن منها، وماما كانت مشغولة في المطبخ وما فهمت كلامي، حسبتني أروح بيت جدتي، ما هي دارية إني أبغى أهرب. وخرجت من البيت قاعدة أنزل درجة درجة وأنا متوترة، أحس إني قاعدة أسوي شيء خطير مرة. ونزلت لحد آخر درجة ووصلت الشارع، وهنا أنا خفت، قعدت واقفة وأنا في مضاربات جوا عقلي. الشيطان يقول لي كملي أنت قدها، أهربي استمتعي. لا يا لوجي، إيش بتسوي برا البيت؟ يمكن يجي حرامي ويسرقك. أنت قوية تقدر تضرب الحرامي. وشوية أشوف سيارة بابا جاية على ناحيتي. يما أنا من الخوف صنمت، حسيت بشعور الحرامية لما يشوفوا سيارة شرطة، وأشوف بابا جاي وشافني واستغرب. إيش جابني هنا؟ طبعا إحنا أبدا ما نخرج من البيت وحدنا، بالذات إني أنا وحدي. بابا قال لي إيش خرجك برا البيت؟ أنا يلا اطلع قدام يلا. بابا طبعا ما كان عارف إني كنت مخطط إني أهرب، ما حد توقع الشيء ذا، وربي وقتها ما فكرت بأي شيء، كيف باكل وين بنام ايش بسوي. بس والله ربي ستر عليكي ولا كنتي بتجيب العيد. أما أنا جننت ماما. تخيلوا معايا إيش صار. كنت وقتها مرة صغيرة، ممكن كان عمري 3 سنين. ماما كانت تتجهز عشان بتروح لوحدة من أقاربنا، فما كانت مركزة معانا، وأنا خرجت من البيت لما الشارع وهي ما هي دارية عني. بعدين بعد ما لبست سألت لوجي وين توجي وين، وكانوا يدوروا علي، وشوية يشوفوا باب الشقة مفتوح. ماما من الخوف نزلت جري بدون عبايتها بدون شيء، نسيت نفسها ونزلت الشارع وشافتني جالسة في نص الشارع، جالسة في وسط الشارع. تخيلوا بالله، قبل ما ماما تستوعب أي شيء تيجي سيارة كبيرة مسرعة على ناحيتي. والرجال أبدا مو شايفني، كنت صغيرة ما أنسى، مو شايفني مرة. وهدى صاحب السيارة والحمد لله وقف، وطلعت زوجته بتركب معاه وجريت بسرعة شالتني وطلعت. والرجال وزوجته مصدومين من ماما. والله جننت ماما المسكينة، بس الحمد لله ما صار لي شيء. وأنا ما جننت ماما بس، جننتكم كلكم. كنا في بيت جدتي وأنا كنت صغيرة برضو، وترى كل القصص حصلت وإحنا مرة صغار، كان عمري 3 أو 4 سنين. المهم كنا نلعب في حوش بيت جدتي، وشوية تروح بنت خالتي وإحنا نودعهم من عند الباب. وبعد ما راحوا رحت أنا وولد خالتي جرينا مع بعض للسكة ونلعب صغار ما نفهم. ولوجي تقول لي ميمي ارجعي سيارات، وأقول ميمي. كل شوية تجي سيارة قدامهم وإحنا نجري قدامها مو مستوعبين الخطورة أبدا، والسيارات تضرب بولي، وأنا أبكي من قلبي على ميمي، خايفة عليها مرة. وأشوف بنت خالتي تبكي معايا، كل الثنتين قاعدين نبكي. وبعدين قررت إني أجي لما عندهم وأجيبهم.
المشكلة الشارع كله سيارات وأنا مرة صوافة، وهم ماشيين قدام ولا همهم في أحد وماسكين يد بعض ومدري الفين رايحين، وأنا طبعا أمشي وراهم بشويش لأني أخاف من السيارات. وصلنا عند دفة وقررنا نرجع. أخيرا بيرجعون، وتيجي ورانا سيارة كبيرة بتصدمنا، وأنا أجري مع ولد خالتي ونضحك حاسين الوضع فلة. وأنا خايفة. ماما. كويس إنه طلعت اللي في السيارة خالتي، رجعت عشان تدخلنا البيت وتقفل باب الحوش مظبوط. بنات خالاتي طلعوا وكلموا أمهاتهم والحريم دقوا عليها. والحين آخر قصة. مرة ماما كانت في بيت جدتي، احنا في بيتنا، طبعا احنا بنفس العمارة. ماما كانت فوق معاها دحموني، والشقة كل شوية فتح، صغار داخلين وصغار خارجين. شوية دحموني بدون ما تدري ماما نزل الشارع. كلنا ما شاء الله نزلنا من البيت، وماما ما هي عارفة، كانت في ضيفة عندهم فما كانوا مركزين معاه، وهو كان صغير ما يعرف يتكلم، ونزل لما الشارع. وجارنا الله يعطيه العافية شاف ولد صغير في نص الشارع. وين أهله ده؟ قال له يا بابا وين أهلك؟ ودحموني طالع فيه ومو فاهم إيش يقول ذا، قاعد يمشي في السكة ويلعب، فهو عرف إنه شكله لسه صغير مرة ما يعرف يتكلم، فقاعد يقول له وين ماما وبابا يا بطل؟ فدحموني طالع فيه، فمشي لما طلع عمارتنا ووقف عند بيت جدتي وأشار له عليه. فالرجال دق الباب، قالوا له مين؟ قال لو سمحتوا بس هذا ولدكم؟ هم على طول قالوا لا مو ولدنا. مرة ما توقعوا إنه دحموني موجود، كان إزعاج وفي أطفال كثير. وعاد خالاتي يقولوا سمعتوا في ولد صغير ضايع مسكين، تلاقي أهله الحين خايفين عليه، يا رب يرجع لأهله، ترى يقول عمره 3 سنين. يا عمري قد ولدي دحموني. وين دحموني؟ لا بسم الله لا يكون هو. فالرجال مو عارف يسوي بدحموني، ودحموني لما ما فتحوا له الباب نزل عند بيتنا وأشر له على بيتنا. فالرجال دق الباب، أنا قلت مين؟ قال أنا جاركم. ايوه بس انت مين بالضبط؟ اتاكد عشان ما يطلع حرامي. قال لي بس انا شفت ولد صغير في الشارع، ذا ولدكم؟ انا قلت لا مو ولدنا، حتى بدون ما اشوفه لاني عارفه انه عند ماما. رحت كلمت بابا قال ممكن يكون دحموني، وراح بابا فتح الباب ويطلع دحموني. والمسكين الرجال تعبنا ونقول له مو ولدنا، والله انه مسكين. واول ما بابا فتح الباب ماما تصرخ ولدنا دحموني. راح دورت على دحموني وما لقته، فعرفت انه هو اللي مع الرجال. بابا شكر جارنا، الحمد لله انه الشخص اللي شافه كان امين وما طاح في يد اشخاص مو كويسين. اذا انتوا وصلتوا لهذا الجزء من الفيديو احب اشكركم من قلبي، وابغاكم انتوا كمان تحكوا لنا مواقفكم مع الضياع، وهل قد فكرتوا تسووا شيء مجنون؟ يعني هل قد جننتوا اهلكم ولا بس احنا اللي جنناهم؟ ولا تنسوا اللايك والاشتراك. اشوفكم في فيديو جديد، مع السلامة.